Bon, les live, j'ai un petit message en commentaire. J'ai totalement oublié, gars, j'ai essayé de faire un petit live un peu structuré, entre parenthèses, avec مشينا بعيد في لا config. وفي الاخر كاع داكشي خدمت عليه ما خدمش ليا. دونك نديرو شويه الروتور لي زوريجين غادي نديرو لايف normal directement sur Facebook via son application mobile. Comme ça, ça va être beaucoup plus facile. Comme ça, je peux au moins lire vos commentaires parce que l'intérêt d'avoir ça en live, c'est vraiment de pouvoir lire vos commentaires. Mais sinon, il a غير ندير بحال اللايف ديال البارح ونبقى نقرا وتندوي مع راسي. Je pense que le live ça sert pas grand chose là en direction vidéo. Mais اليوم بغيت نكمل على داكشي اللي دوينا عليه البارح. وبغيت نكمل على داكشي اللي دوينا عليه البارح، وبغيت من غير داكشي اللي دوينا عليه البارح نزيد ندوي على كيك ريكومونداسيون اللي ما قدرتش ندوي عليهم البارح باسكو دوينا بوندون 1 heure et demie. ونزيد ندوي اوسي نبارطاجي معكم بلوز او موان شنو هو البروسيسوس اللي تنتبعو باش شنو هما بعدا كيفاش تندير انا باش نبقى متبع لاكتواليتي ديال الماركتينغ ديال لاكيزيسيون كليون. وكيفاش امéliorer les compétences ديالي en tant que grand marketeur de façon continue. Et après في الاخر بقى نوع شويه الوقت ندوي على كيفاش ندوي مع لي كليون ديالنا وشنو هي الطريقه اللي تنتبعوا مع لي كليون ديالنا باش نكبروا الشيفر دافير ديالهم. اوكي دونك بيان سور كيف العاده اللي عنده اون كيسيون نيزيتي با لونسي كومونتير. هاد النهار كومباري بالبارح غادي نقدر نقرا مون طون ريال جو في رياجير اون طون ريال. اي قبل ما ندخل للسوجي ديال اليوم جيمري بيان بعدا ريفير ولا بارلي ان بو ديال داكشي دوينا عليه البارح. اوكي الوغ الناس اللي يقولوا شويه اللايف ديال البارح تري رابيدمون كنا دوينا على شنو هو الجروث ماركتينغ اللي تيقولوا ليه بزاف ديال الناس الجروث هاكين اوسي. دونك سا ريفيون ميم. وبدينا بواحد لا بتيت ديفينيسيون اللي كانت ورات شنو هما لي 4 باز ديال الجروث ماركتينغ. وبدينا بلا بريزونطاسيون ديال لي بوين كومون اللي عند الجروث ماركتينغ والماركتينغ بلوز او موان كلاسيك اللي موالفين عليهم بحال الماركتينغ كرياتيف. دونك tout ce qui est conception des campagnes, idées créatives, etc. Donc il y a la partie marketing créatif bien sûr. Deuxième base, c'est toute la partie analyse de données. Donc c'est pas une nouvelle, c'est une nouvelle tendance. C'est pas une nouvelle tendance, c'est une tendance qui date des années 70. Donc la partie données دخلت على الماركتينغ ولينا بلي campagnes ديالنا تنتبازاو على des données. Dans un premier temps, c'était des données qualitatives ou من موراها بشويه بشويه وليت ندخل لي دوني كونتيتاتيف سورتو فاش لي بي سي ديموكراتيزاو. دوينا على لا بارتي تيستينغ. دونك كيفاش دابا دزنا تنجمعوا لي دوني الكامباين ومورا تناناليزيو اون ميثودولوجي بوكو بلوز ايتيراتيف اللي تنجمعوا شويه لي دوني تنلونسيو ان تيست. اي سور لا باز ديال لو تيست هذا sur la base ديال لو تيست هذا تناخذوا دي ديسيزيون تنبقاو اميليوريو في هذاك لا كومباني وفيغ ا ميزور عاود ما نتسناو حتى الاخر ونشوفوا واش خدمت ولا لا. دونك دوينا على بارتي تيستينغ، دوينا على بارتي بسيكولوجي كومبورتمونتال والامباكت انورم ديال البسيكولوجي على الخدمه ديال ان غروت ماركتور. وفي الاخر دوينا على تو سكي اوتوماتيزاسيون وكود. ياك هادشي الا بغيتو تعرفوا بالديتاي رجعوا اللايف ديال البارح دوزنا اكثر من ساعات ندوي على هادشي هذا. اوكي من موراها دوينا على كاع داكشي لي كونيسونس اللي خصو يكون تعرفهم الجروت ماركتور. ودوينا على تي شيبت ماركتور. دونك الماركتور اللي لي كونيسونس ديالو الا جينا نرسموهم غادي يكونوا اون فورم دو تي ولا اون فورم دو بيراميد فين تيكون جروت ماركتور تعرف شويه في بزاف ديال لي دومين. منهم قلنا البارح الفينانس، منهم تو سكي انتيليجنس ارتيفيسيال، منهم تو سكي رياليتي فيرتوال، منهم تو سكي ستيك هولدر مانجمنت. الا بغيتو تعرفوا شويه ديتاي شنو هو ستيك هولدر مانجمنت رجعوا اللايف ديال البارح. وقلنا انه خص يكون عنده واحد 3 ولا 4 ولا 5 ديال لي كونيسونس دو باز اللي تيعرف فيهم plus ou moins 100% ولا حتى 110%. c'est-à-dire que au-delà de انه تعرف فيهم il produit même de la connaissance فيهم. Et هادو normalement c'est des trucs qui se rapportent au marketing digital classique ou au marketing classique اللي هما soit content marketing donc marketing de contenu ولا l'acquisition payante ولا ال SEO etc. OK هذا pour parler ديال شنو لي طالون اللي خص يكونوا ولا شنو لي كونيسونس اللي خصهم يكونوا عندك باش تولي ان بون الاخر باش تولي ان بون داتا ماركتور ولا ان بون جروث ماركتور. اوكي
Alors, من موراها دوينا على الكونسيبت ديال الفونيل وعلى كيفاش حنا كغروت ماركتور تنفيزواليزيو لا شين دو فالور ماركتينغ ديال ان كليون ولا ديال لونتربريز فين خدامين اون طون كو فونيل فانو اللي ولات اللي ولينا تنقولها بالفرونسي فونيل اللي هي اللي هو لونتونوار اللي هو الدواز بالدارجه. علاش؟ حيت ديما هاد الفونيل هذا في البدايه ديالو تيكونوا كثر ديال الناس من الاخر ديالو. ودوينا على لا فيرسيون القديمه ديال الفونيل اللي كانت لينيير اللي كنا تنشوف فيها. وبوغ لا وعطينا كاكزومبل واحد من لي فونيل لي بلو كونو اللي هو البايريت فريم ورك اللي قلنا تنبداو فيه بلاكيزيسيون، ستادير كو تنحاولوا نكريو اون بروميير انتراكسيون، ان بروميير بوين دو كونتاكت مع هاد الكليون بوتونسييل، وتندوزو فيه لاكتيفاسيون كدوزيام ايتاب اللي هي فين تنحاولوا نكريو داك الاها مومنت فين تنحاولوا فريمون نبروفيو لا فالور ديالنا لهاد الكليون بوتونسييل ديالنا. من موراها قلنا كاينين ثلاثه لي زيتاب اللي تيتبدلوا لوردر ديالهم اللي هما le revenu, rétention et la recommandation. Le revenu, bien sûr, هو فين هاد الكليان هذا تيخلصنا. الريتونسيون هو ان الكليان هذا يبقى عندنا بزاف ديال الوقت، دونك نحاولوا نردوا هاد الكليان هذا عاود ما يجي عندنا ومن موراه واحد شويه الوقت يمشي عند ان كونكورون. و بيان سور ريكومونداسيون هو هاد الكليان هذا يولي ان امباسادور دو مارك ويمشي ريكوموندينا. هذا دوينا على الفينال الباريت فريم ورك وكونتراستيناه مع شنو سميتو كونتراستيناه مع لو نوفو فونيل اللي مازال تنقولوا فونيل واخا مابقاش يشبه الانطونوار اللي ولات يشبه الفلاي ويل ولا اللي تنقولوا ليه اون فرونسي سوا ان فولون دينيرسي. دونك عوض ما يكون لينيير ولا سو فورم دو سيركل ولاو فيه 7 لي زيتاب اوليو دو 5. دونك زدنا واحد ليتاب الاول اللي هي ليتاب اويرنس. دونك au-delà ديال غير نكريو ان بروميير تاتش بوينت ولاو لي غروت ماركتور تيخدموا حتى على لا بارتي براند مارك اكسيتيرا باسكو حسينا بلامبورطونس ديالها في لا كروسونس دو لونتربريز. و لا دوزيام ايتاب سي ليتاب دو كونسيديراسيون، ستادير كو كيما نعطيو ليكزومبل البارح دوينا على شنو سميتو دوينا على عطينا ليكزومبل ديال اون سال دو سبور ولا اون شين دو سال دو سبور اللي سميناها فيليج كلاب. وهاد فيليج كلاب هادي قلنا بروميير ايتاب ديالنا هو اللي هي الاويرنس. هي خصنا الناس ولا ان كليون بوتونسييل ان اشتور بوتونسييل خصو يولي يعرف لا مارك فيلاج كلاب. دونك خصو يشوفنا في التلفازه ولا اون لين ولا اخر باش قبل ما يدير نيمبورط كال اشا ما يمكنش تشري من اون مارك اللي عمرك سمعتي بها كاع. دونك اول حاجه هو خصو يسمع بينا، خصو يعرف لا مارك ديالنا انا في السبور، خصو يعرف ناس اون اون شين دو سبور ماروكان، خصو يعرف شنو لي ديفيرونسياتور ما بيننا وما بين الناس الاخرين ياك. دونك هذه لا بارتي اويرنس ياك بريز دو كونسيونس. دوزيام ايتاب هي لا بارتي كونسيديراسيون. دونك ها هو عرفنا نهار خصو يدير لاشا il doit nous considérer parmi les différents concurrents اللي تيخمم فيهم. ستاجير كو خصو يكونتراستي فيلاج كلاب مع سيتي كلاب مع اني تايم فيتنس مع باساج فيتنس مع باش يعرف واش هذا ولا هذا ولا هذا اللي غادي يختار ياك. هاو داز كونسيديراسيون موراها فاش كومباري ما بيناتنا كاملين في هاد ليطاب فين تنقولوا ها شنو علاش حنا احسن من لي كونكورون ديالنا ياك. وليطاب الثالثه قلنا في داك الفلاي ويل اللي هي الدواره. دونك دزنا بدينا الاول الثاني الثالث اللي هو هنايا اللي هو ديسيجن. دونك صافي فا بروندر سا ديسيزيون غادي يجي يشري غادي يخلصنا ياك. دونك غادي يولي ما غاديش يبقى ان اشتور بوتونسييل غادي يولي ان كليون ياك. دونك ما غاديش يبقى باير غادي يولي كاستمر. وقلنا ليطاب الرابعه اللي هي الادوبشن. قلنا ان هذا السيد هذا اودلا دو يخلص لنا الشهر الاول ديالو ولا 3 شهور الاولى ديالو في لاصال خصو يجي عندنا لاصال باش نقدروا خصو يجي عندنا لاصال باش يلاه نقدروا فريمون نبيعوا ليه. دونك هي هذيك ديال الادوبشن خصو ادوبتي لو برودوي ديالنا ولا خصو ادوبتي السيرفيس ديالنا. لا ديفينيسيون ديال ادوبشن ça dépend bien sûr du business. Il y a des business où adoption carrément هي انه يخلص المره الاولى. il y a des business où decision فيها le paiement. donc l'adoption هو ان السيد هذا يخدم لو برودوي ديالنا ولا يكون عنده انتراكسيون اسي فريكونت مع لا مارك ديالنا ياك. ابخي ريتونسيون ستاجير كو دابا خلصنا المره الاولى خصنا نقدروا نردوا هاد السيد يخلصنا المره الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه السادسه السابعه ياك. دونك هذه هي ريتونسيون. دونك خلصنا 3 شهور الاولى حنا كفيلاج كلاب خصنا الكليان هذا يعاود يرجع لنا 3 شهور الثانيه وخلص عندنا واحد 3 شهور الثالثه وخلص عندنا 3 شهور الرابعه باش يسالي معنا عام عامين 3 سنين 4 سنين اكسترا ياك. هذه هي ريتونسيون اللي هي ليطاب 5. ليطاب السادسه قلنا البارح هي ليكستونسيون ولا اكسبانشن بالونجلي. هو خصنا نحاولوا هذا الكليان هذا اللي تيخلصنا دابا سي با 200 درهم بار موا يولي يخلصنا 230 درهم 250 درهم 280 درهم 300 درهم بار موا en faisant deux choses.
soit de l'upselling, donc on a le même service, ça me donne quelques petits éléments premium. Donc il a une piscine, نقولوا لي واخا انت عندك un abonnement de base بغيتي تزيد لا بيسين خلصنا 50 درهم زايده في الشهر، ولا الا بغيتي نوليو نوجدوا لك هذا تريني pour développer des muscles, نديروا واحد الباكيج pour الناس اللي باغيين développer des muscles avec un coach spécial، ولا عنده ان نومبر ليميتي ديال الاخر اللي يقدر يدخل فيه المره لاصال الا زاد خلصنا شويه اكثر في الشهر يقدر يدخل لاصال فاسون ليميتي، ولا يقدر دابا عنده لابونمون يقدر يدخل فيه كلوب واحد خصو يخلص لابونمون الاخر اللي يقدر يدخل فيه كاع لي كلوب. ساجور كو مثلا بيعش لي شي حاجه اون دور ديال لو سيرفيس انيسيال اللي بعت ليه، مي في هذاك لو سيرفيس انيسيال تنبدا نصاوب اللايرز، تنبدا نصاوب بزاف ديال لي دوغري دو سيرفيس باش نقدر ندوز الكليان من وحده وحده ونكبر لا فالور ايكونوميك ديال الكليان. هذا تنسميوه الاب سيلينغ. الكروس سيلينغ دونك اب سيلينغ غادي فيرتيكال، شنو تنقولوا اب كروس سيلينغ تندوزو تنبيعوا ليه دي برودوي باراليل. دونك هادشي خلصنا لابونمون سبور ديالو نوليو نبيعوا ليه ماتيريال سبور، نوليو نبيعوا ليه الحوايج ديال سبور، دونك دي تيشيرت، دونك دي سورفيت، دونك وغادي باش نقدروا حتى هو ماكسيميزو لا فالور ايكونوميك ديالو على العام. ولا دانيير ايتاب اللي هي ليتاب رقم 7 اللي دوينا عليها البارح هي ليتاب ادفوكاسي بلونجلي ولا ريكومونداسيون اوسي اون فرونسي. دونك هادشي هذا اون ترانسفورم اون امباسادور دو مارك اللي غادي يمشي وعوض ما حنا كل مره نحاولوا نبداو نبيعوا لعباد الله، هو غادي يمشي غادي يعاون عباد الله انهم يكونسيديريو لا مارك ديالنا، وانهم ياخذوا اون ديسيجن، انهم يادوبتيو برودوي ديالنا، وانهم يبقاو عندنا ككليان سور لا دوري، وانهم يشريو دوطخ برودوي ديالنا ولا يدوزوا لي زوفر بريميوم ديالنا اكسيتيرا. دونك تيعاوننا هذاك لومباسادور دو مارك تيعاوننا في كاع السته لي زيتاب اللي قبل منها ديال الفلاي ويل. اوكي هذا الشيء اللي دوينا عليه البارح سا بري 1h30. مي الا بغيتو تشوفوا هادشي بيان سور اون ديتاي بالديتاي الممل رجعوا اللايف ديال البارح. جو بونس كو في البدايه سيتي با بيان مي في الاخر سالينا مزيان. اوكي الوغ هادشي اللي دوينا عليه البارح. دابا بغيت ندوز لكلكو كونساي اللي بغيت نعطي لعباد الله، سوا اللي هما باغيين يديروا لا كرواسونس و امبليمونتيو لا كرواسونس او سان دو لور بروبر انتربريز ياك، سوا عباد الله اللي باغيين يخدموا كغرود ماركتور وباغيين يمشيو يديروا الكونساي لدوطخ انتربريز باش يعاونوهم في لا كرواسونس ديالهم. البروميير كونساي جو بونس كو الا تبعتوا معايا واحد شويه غادي تفهموا، غادي تعرفوا، راه تكونوا ديجا فهمتوا هادشي. جيماجين شي واحد فيكم راه ديجا فهموا هادشي. بروميير كونساي هو فوكس اون ريتنشن، سيتادير تكونسونطراو بزاف على لا ريتونسيون كليون ديالكم. بزاف ديال لي زونتربريز فاش يبغيو يكبروا الشيفر دافير ديالهم، surtout les entreprises li soit عندهم des interactions fréquentes avec les clients ديالهم، soit les entreprises اللي عندهم une sorte d'abonnement ou un truc du genre. تيبغيو باش يكبروا الشيفر دافير تيحاولوا يجيبوا un maximum de clients، ce qui est bien. sauf que en parallèle تنساو انهم هذاك لي كليون اللي ديجا عندهم يخليهم ويفيديليزيهم سور لا دوري. دونك هذيك لا فيديليزاسيون كليون تيوليو مضاربين باش يجيبوا الكليان، ولي كليون ديالهم غادي يتهربوا. دونك كل كليان تيجي شويه وتيزيد في حاله وتيولي خصهم يحطوا بزاف، اسمح لي، بزاف ديال لي فار بور كريي لا كروسونس. باسكو الا كل شهر تنجيب 100 وتخرجوا لي 100 راه ما تنكبرش كاع في لونتربريز ديالي، راه لونتربريز ديالي لي ستاغنونت. تنزيد لها الفوق لا تحت، راني واقف في بلاصتي ياك، ولا هذا واقف بلاصتي اون تيرم دو نومبر دو كليون، مي اون تيرم دو مارج راني تنخسر الفلوس. علاش؟ باسكو لا ريتونسيون كليون تتقام قل من لاكيزيسيون كليون، حيت جينيرالمون سورتو سي جام بيزنس موديل بازي sur un abonnement, ou là j'ai un business model qui est basé sur un achat fréquent ديال داكشي اللي تنبيع فيه ديال البرودوي ديالي، راه لاكيزيسيون كليون ديالي انايا ديما تتقام عليا غلا من لا ريتونسيون كليون. جو فو دون ان اكزومبل فايت، راه باش تعرفوا ان هادشي بصح سي سكي جوستيفي ان ماكدو ولا كوكا ولا تيخسروا زباله ديال الفلوس في الاشهار باش يجيبوك لعندهم هما، باسكو يساف تري بيان. نفترض الى ماكدو عواله غير تجي عنده وتولي كليان مره واحده يمشي في حالك، راه خسروا عليك بزاف ديال الفلوس. راه باش تدخل عندهم انت يكونوا خسروا باغ بيرسون واحد 1000 ولا 2000 ولا 3000 درهم باغ بيرسون اللي داخلين عندهم. شنو صالح لهم انك تجي نتايا تدخل وتشري ساندويتش واحد وتزيد في حالك وتخسر عندهم 80 درهم وتزيد في حالك؟ ما رابحين معاك والو. هما لو باغي ديالهم سي كو سور لا دوري دو في دان كليون يخسروا عليه 3000 درهم باغ كليون سور لا دوري دو في، ماشي في عام ولا في عامين، مي سور لا دوري دو في ديالو
مي هاد الكليون هذا غادي نقدر نجينيريو منه 9000 10000 12000 درهم سور لا دوري دو فيديو، ستادير كو سور 20 عام بغينا هاد السيد هذا يخسر عندنا 10000 درهم. واخا الا مشيت للماكدو ديال عين دياب جو بونس غادي يجمعوا هذيك 10000 درهم غير في 4 سنين ولا 5 سنين باغ كليون. Mais c'est ça un peu l'enjeu des entreprises. C'est-à-dire que la rétention client et la fidélisation client, ديما تتقام علينا رخص من l'acquisition client. اللهم يكون عندي واحد الكاس اللي ما متقوبش اللي تنعمر فيه الماء بشويه بشويه وفي الاخر غادي تيتزاد، كواحد الكاس اللي فيه تقبه وداكشي اللي تنديرو فيه تيتكب في الاخر وما تعمر لي داك الكاس ياك. دونك بروميير كونساي كونسونطريفو سور لا فيديليزاسيون كليون. اي وقت ما يكون عندك وقت ما تبغي تخمم في الاخر في لا كروسونس ديال لونتربريز ولا كيفاش تقدر تكبر لونتربريز ديالك، اول حاجه خمم فيها هو هاد الناس هادو اللي عندي كيفاش نقدر نفيديليزيهم ياك. هادي واحد اون باراليل fidélisation, mais comment étendre et comment faire de l'extension en interne en fait en interne ou là مع les clients actuels ديالي. c'est-à-dire que كيفاش نقدر نماكسيميزي الفالور ايكونوميك ديجا جا الكليان اللي عندي انا عاود نمشي للدار نجيب كليان وحدين اخرين. Et c'est là où il y a du upselling et du cross-selling. C'est-à-dire que généralement les entreprises, surtout les entreprises اللي دوزو عامين 3 سنين sorry تحلت سيري بوحدها. دونك جو ديزي دونك لي زونتربريز اللي دوزو عامين 3 سنين 4 سنين راه عندهم ديجا اون باز دو كليون وتتولي لا كروسونس ديال لاكيزيسيون كليون صعيبه شويه اكثر من انك تقدر دير ليكسبونسيون وسط الاخر ليكسبونسيون وسط لا باز دو كليون ديالك ولا تماكسيميزي لا فالور ايكونوميك مع لي كليون ديالك ولا او موان غير هذاك لي كليون اللي كنت تخسرهم لي كونكورون ولا اللي كنتي تخسرهم حيت ني سون بلوز انتريسي تسد هذوك لي بتي ترو تفيديليزي un maximum فيهم. هذا سي البروميير كونساي. الوغ دوزيام كونساي واللي دوينا عليه البارح اللي هو learn how to manage your stakeholders ولا تعلم كيفاش دوي مع كاع الناس qui sont impliqués في البروجي دو كروسونس ديال لونتربريز qui sont généralement nombreux. الوغ كيف ما شرحت لكم البارح le département de croissance qui est un département généralement dans les grandes boîtes externes à toute l'hierarchie ou tout l'organigramme de l'entreprise, il est externe, il est séparé de l'organigramme, il n'est pas séparé mais il est parallèle à cet organigramme. Il interagit avec plusieurs départements, notamment département financier, notamment département SI, département produit, département marketing et communication bien sûr, etc. اي باش يقدر يتعامل مع الناس هادو كاملين اللي كل وحدين فيهم عندهم لابروش ديالهم ديال الخدمه. كاين اللي تيمشي بزز دغيا، كاين اللي تيمشي قليل، كاين اللي موالف يتعامل مع لي دوني، كاين اللي ما ماشي يتعامل مع لي دوني. خصو يعرف يدوي لو لونغاج ديال كاع الناس هادو كاملين. اون بلوس دو سا يعرف يالينيهم كاملين داغيغ لي ميم زوبجيكتيف ويقنعهم كاملين انا داكشي اللي تيدير هو اللي تنخربق فيه هو ان انتيغي ريال بور لا بواط، انه داغيغ انه اللي سمعوا له هضرتو وجاو طبقوا داكشي تيقول لهم دون البواط كامله غادي تقدر تزيد لقدام ياك. Et pour faire ça, il y a beaucoup d'apprentissage qui doit se faire au niveau de relations humaines, au niveau de négociation qui doit se faire, qui n'est pas sous-estimé. C'est-à-dire un très bon growth marketer, c'est aussi un très bon négociateur, c'est aussi quelqu'un qui, sur le plan humain, a la capacité de prendre des idées très complexes, très abstraites, et de les simplifier, de les expliquer aux gens. C'est-à-dire qu'il a une telle تشد دي زيدي اللي شويه كومبليكي وتسامبليفيهم لعباد الله وتشرحهم لهم، ولا انت ما تقدرش ترسم اون فيزيون كلير لعباد الله، الا انت ما تقدرش تقنع عباد الله، الا انت ما تقدرش تنيغوسي مع عباد الله، ça va être très difficile pour toi de faire du growth marketing et d'être efficace dans ton travail en tant que growth marketer. Parce que in fine الا بقيتي تتحلم غادي نديرو هاد ليكسبيريونس ولا بدلنا البري ديالنا ولا زدنا في برودوي هادي ولا نقصنا هادي ولا هادشي كامل اللي تتحلم ما تقدرش ديرو بوحدك وسط لا بواط. بعد كاين شي حوايج تقدر ديرهم انت ديريكتومون، بزاف ديال الحوايج اللي محتاج ليهم واللي هما بصح تيامباكتيو لا كروسونس ديال لا بواط خصهم يكونوا وسط لو برودوي ولا خصهم يكونوا وسط لا بوليتيك بري ولا ils ont relation directe avec la com ou ils ont relation directe avec la structure de coût ديال l'entreprise. Et الا ما عرفتيش تشد الناس هادو كاملين تقنعهم
داك الشيء كاع اللي تتحلم به ما غاديش تجيبو للمارشي، دونك في الاخر ما غادي دير حتى شي حاجه، وكاع دوك لي ريزولتا اللي غادي اللي باغي توصل لهم ما غاديش توصل لهم. اوكي، دونك هادشي علاش ستيك هولدر مانجمنت مهم بزاف pour le travail d'un grand marketeur. ياك الوغ troisième conseil هو واحد الهضره اللي تنسمع بزاف ديال الناس اللي تيسميو راسهم غروت هاكر ولا ميم ماركتور ولا اكسبير ماركتينغ اكسيتيرا اللي تيقولوها في لي فيديو في يوتيوب ولا في لي سيمينار ولا سي با كوا ديال انت en tant que marketeur ولا en tant que gros hacker plutôt t'as pas besoin d'apprendre à faire du code. C'est-à-dire que un gros hacker ماشي بدا يكون تعرف يدير الكود، خصو يكون تعرف الحوايج الاخرين. جو بونس كو هادي هي اكبر كذبه تيقولوا هاد الناس هادو العباد الله غول ريوسهم باش يحسوا براسهم انهم مزيان، وباش حيت هما ما قادرينش يحطوا لي فور انهم يمشيو يتعلموا الكود. اليوم الا بغيتي تكون ان فري غروت ماركتور خصك انت تعرف تكودي واحد شويه. سا فو با دير كو خصك تكون تعرف تكودي بزاف، ولا تكون تعرف تكون انت احسن ديفلوبور، ولا تكون عندك النيفو ديال انجينيور انفورماتيك باش تكون ان بون غروت ماركتور. مي او موان خصك تكون عندك اون كونيسونس دو باز ديال كيفاش تخدموا لي نافيغاتور، دونك كيفاش تشارجي سيت ويب، كيفاش السيرفور تيصيفط لانفورماسيون لا بارتي كليون، شنو هو ان كليون، شنو هو ان سيرفور، شنو هما دي كونسيبت ان بو ابستري بحال اي بي اي، بحال كيسكو سي كون اي بي اي، كيسكو سي كان ويب هوك، شنو هي اون اركيتكتور ميكرو سيرفيس، شنو هو دي تيرم بحال سكرابينغ، شنو هما دي تيرم بحال هيدليس براوزر، شنو هما لي ديفيرون لونغاج ديسپونيبل، كل لونغاج شنو هما لي سبيسيفيسيتي ديال هاد لي لونغاج هادو، اكسيتيرا. فهمتي؟ فاش تولي تعرف هادشي هذا، vu que la majorité de le travail ديالك dépend de deux choses, soit il dépend d'un canal digital pour l'acquisition client, donc de toute façon il انت خدام en ligne خصك تعرف هذاك en ligne كيفاش خدام، ولا الى شنو سميتو، الى انت تتبيع ان برودوي ديجيتال، بيان سور الى بغيتي امباكتي داك لو برودوي هذاك خصك تقدر تكومونيكي مع الناس اللي خدامين على داك البرودوي. دونك سا ريفيان لا بارتي ستيك هولدر مانجمنت، وتشرح لهم شنو تتسناو منهم يديروا في برودوي، تو دوا بارلي لور لونغاج. الحاجه الثالثه هو انه كاين بزاف ديال لي زوتوماتيزاسيون اللي حنا محتاجين نديروهم اون طونك غروت ماركتور، soit pour faire de la personnalisation à grande échelle. L'exemple à tête le imaginons qu'aujourd'hui je veux envoyer un email à 100 000 personnes, lui fait un petit texte personnalisé sur la base des SMIs qui va recevoir l'email, l'industrie lui fait le nom de l'entreprise, la taille de l'entreprise, le pays, اي بغيت نصيفط معاها في وسط الايميل واحد التصويره ديالي انا وهز فيها ان بتي بوت بابي وفيها donnez nous une chance monsieur X ou la madame X, veuillez nous donner une chance et tester la solution ديالنا حنا اللي نسميوها سي با solution Y. ياك دونك باش تدير ديال l'automatisation هادي il y a quelques concepts que tu vas devoir connaître. فهمتي؟ غير العنيان في هاد لي كونسيبت خاصك تعرف هو شنو لي كريتير اللي تيتبازا عليهم جوجل كروم، اللي تيتبازا عليهم جيميل، ولا اللي تيتبازا عليهم زوهو ميل ولا اوتلوك بور بلاسي ان ايميل بور بلاسي ان ايميل اون سبام. دونك خاصك تولي تعرف شي حوايج بحال الدومين ريبيوتيشن، خاصك تعرف الاي بي ريبيوتيشن، خاصك تعرف غير شنو هي اون ادريس اي بي بعدا، شنو هو نون دومين، كومون سا فونكسيون. خاصك تولي تفهم باش بور لونسي اون كومباين ايميلينغ بعدا دو سي تاي، حيت بغينا نصيفطو ل 100,000 واحد. خاصك تعلم دي كونسيبت بحال سكرابين باسكو 100,000 ايميل ما غاديش طيح عليك من السما. خاصك تعلم دي كونسيبت دوتوماتيزاسيون، دونك او موان تعرف شنو هو ميرج تاغ، تولي تفهم شنو هي لا نوسيون ديال لو فاريابل اكسيتيرا. دونك بالعربيه تعرف ومن الاخر الا تتقول لراسك دابا ماشي نبدا نكون تنعرف نكودي باش نولي ان غروت ماركتور، راه تكذب على راسك. خص يكون عندك ان مينيموم دو كونيسونس دو كود، خص يكون عندك اون بتيت ميتريز دان لونغاج، ما تنقولش ولي انجينيور، مي غير اون بتيت ميتريز دان لونغاج باش تقدر دير كيك زوتوماتيزاسيون وتقدر تفهم وتكومونيكي مع لي انجينيور اللي نورمالمون يديروا لا ماجورتي ديال الخدمه اللي ديتيها انت. اوكي، الكونسيل الرابع واللي ديما تنتبعوه فاش نكونوا خدامين مع ان كليون هو إلا جيت نكومباري ما بين لا كرياتيفيتي ولا ليسبري كرياتيف والاناليز دو دوني، لي دوني ديما احسن من لا كرياتيفيتي. سيتادير إلا جيت عطيتيني جوج ديال لي ماركتور
واحد طياره في l'analyse de données, طياره في la conception داك الاخر دو تيست. المهم هيز داتا مايند ما تيحلش مع لي دوني. وواحد اخر اللي سوبر كرياتيف اللهم هذاك ديال لي دوني باسكو ديغيير ان اسبري كرياتيف. سي الهاي ريسك هاي ريورد ستراتيجي. سيتادير كو تبدا تلونسي لي كومباين، الكومباين اللي تخدم ليك فريمون تخدم مزيان، مي بزاف ديال لي كومباين اللي غادي يطيحوا للارض غادي يغرقوا ديال بصح. دونك فريمون نضيعوا فيهم بزاف ديال الفلوس. Alors que هذاك السيد اللي عنده une vraie maîtrise de l'analyse de données, au moins معاه j'ai une garantie ديال une croissance perpétuelle وخاص غير ميم داون. هذاك ديال قليل ومداون ولا كثير ومقطع سي صا. دونك قليل ومداون هو لا بارتي ديال هو لا ميتريز ديال الداتا، والداتا ديما تعطينا قليل ومداون. Alors se baser ses décisions sur l'analyse de données ne garantit pas des résultats positifs à 100%, mais il garantit plus ou moins des résultats positifs, des résultats nets positifs sur un an, ou les sur 3 mois, ou les sur des périodes les chouïa étoiles. Se baser que sur de la créativité ne me donne aucune garantie. Un an, j'ai et أي واحد عنده une petite connaissance business ou une petite expérience dans le business, تنعرفوا ان اللهم نمينيميزيو الريسك ديالنا ونضمنوا une croissance قليله ومداومه، surtout si elle est كيف ما كانت لينير اكسبونونسيال. المهم راه كاينه الكروسونس اللي قويتها على الفوق كتجي في الفلو وتنقمر. اوكي. La différence ما بين un marketeur qui se base à 100% sur sa créativité et un marketeur qui se base à 100% sur l'analyse de données, c'est qu'avec l'analyse de données, tu te bases à 100% sur les données, عمره غادي يجيب une croissance qui est énorme. ولكن tu te bases à 100% sur la créativité عمره ما غادي يقدر يعرف هذاك الشيء ديالو واش خدام ولا لا. لا ماجوريتي ديال لي ماركتور، لا توتالي لا كازي توتاليتي ديال لي ماركتور تيخدموا هاد الجوج هادو. غير موا جو دي كو ما بين هاد الجوج اللهم تخدم 70% داتا اناليز دو دوني و 30% كرياتيفيتي كدير 70% كرياتيفيتي و 30% داتا. اوكي. Cinquième conseil où اللي me connecter directement مع la partie الجايه هو read a lot and read often. بمعنى قرا بزاف وقرا souvent avec une fréquence qui est régulière. علاش؟ حيت en tant que gros marketeur خصك ديما لو تشالنج ديالك الكبير هو تكون تعرف بزاف ديال الحوايج في بزاف ديال لي دومين ياك. وديك الساعات تولي خصك فريمون تعرف شويه في الفينانس كما شفنا ديك لا ديرنيير فوا. نعاود نوريكم ديك الغراف ديال تي شيب ماركتر. Hop, je vais juste changer de caméra ici et je vous montre. Alors, il a تشوفوا هذا لو غراف هذا ياك. Alors, vous pouvez clairement voir que qu'il y a un minimum une trentaine de skills à développer. Et pour pouvoir développer une trentaine de skills, ça se fait pas tout de suite et ça se fait pas en 2 secondes. Donc, c'est vraiment تحط بزاف ديال الوقت. Et باش تقدر تتعلم بلا ما تكرفس راسك خصك développer l'habitude de lecture باش تقدر تقرا بزاف باش هاد لي كونيسونس هذا تبدا ديفلوبيهم sur la durée de façon plus ou moins passive parce que ça devient une habitude. ياك هذا واحد. الحاجه الثانيه هو en tant que gros marketeur et vu que d'abord la barrière à l'entrée ديال الماركتينغ ولات صغيره. c'est-à-dire que en face ما بقاش عندنا غير دي grandes entreprises مضاربين مع دي grandes entreprises sur على شكون غادي يبان في التلفازه ولا شكون غادي يدوز في الراديو ولا شكون غادي يدير لي بانو لي بانو في الاخر في التيران في الاوفلاين. دابا ولينا حتى لي بتيت انتربريز يقدروا يديروا فيسبوك كلشي غران بتيت موين انتربريز كلشي مضارب في الميم تيريتوار اللي هو على الميم تيريتوار اللي هو فيسبوك انستغرام الميلينغ اكسيتيرا. vu que la barrière d'entrée صغارت ولا لو تشالنج على هاد لي غروت ماركتور الا فريمون بغينا نديروا لا فري كروسونس هو اننا نبقاو ديما اهيد اوف ذا كيرف. دونك ديما فايتين كلشي وتنجيبوا دي زيدي اللي هما جداد. وباش نقدروا نجيبوا دي زيدي اللي هما جداد واحسن حاجه باش تطيح لك دي زيدي اللي هما جداد هو شويه تنسميوه الكروس بولينيشن. هو تاخذ شويه من عند دي دومين وحدين اخرين تحاول تانسبيغ من داكشي اللي تيدار في دومين اخرين باش تابليكيهم عندك نتايا ولا داكشي تيدار في دوطخ بيي باش تجيبو لعندك اكسيتيرا. دونك خصك ديما
تكون حاضي شنو تيطرا على الانترناسيونال، شنو تيطرا في دوطخ سيكتور. واخا تكون انت في البي تو سي شنو تيطرا في البي تو بي، باسكو بزاف ديال الحوايج تيداروا في البي تو بي تيهبطوا للبي تو سي، وبزاف ديال لي تروك دو باز في البي تو سي تيطلعوا للبي تو بي، وبزاف ديال لي تروك اللي تيداروا في لاغريكولتور غادي يدوزوا لدوطخ سيكتور. داكشي اللي تيدار في المارشي بونكي تيدوز للمارشي دازورونس. المهم داكشي غادي واحد كاين كل سيكتور تيادوبتي داكشي تيديروا دوطخ سيكتور. دونك باش فريمون دير لينوفاسيون ديالك وسط لونتربريز ديالك وسط لاندستري ديالك ولا وسط لو سيكتور اللي فيه لونتربريز ديالك، خصك فريمون تبقى تتقرا بزاف باش تقدر ديفلوبي لي كونيسونس ديالك دو فاسون كونتينيو دو فاسون بلوز مون باسيف. خصك تبقى حاضي شنو تيديروا عباد الله. اي تو نبو با فيغ جوج ديال الحوايج الا ما تتقراش بزاف ولا ما طلقش عينيك وتتعرف شنو ديما شنو هي لاكtualité. هذا واحد. خصك تقرا بزاف اوسي باش تعلم من ليكسبيريونس ديال الناس الاخرين ياك، وباش تعرف باش تزيد عاوتاني حتى دي دوني كي فون انفلونسي بلوز او مون لا بريز دو ديسيزيون ديالك بارابور ا طون كا ياك. وشنو سميتو اي اوسي خاصك شنو سميتو تبقى تتقرا بزاف باش تعرف كاع لي نوفو زوتي ولا لي نوفو كانون اللي تقدر تامبليمونتي دون الكادر ديال لي تيست ديالك اللي غادي دير دون لونتربريز ديالك. اوكي الوغ دابا دزنا 5 لي كونساي. دابا بغيت ندوز دابا قلت لكم خصنا نقراو بزاف، خصنا نبقى حالين عينينا نعرفوا منين نجيبوا لانفورماسيون باش نعرفوا شنو الطريق اكسيتيرا. اللي عطيتكم هذاك الكونساي دابا جو فو مونطري شنو هما لي بلاتفورم اللي تندخل لهم انايا اللي عنده كنت بغيت نبارطاجي معكم ليكرون مي مالوغوزمون خدمتش لا بلاتفورم اللي عندي ليترالمون محطوطين في بيند في جوجل كروم. ستاجير كو غير تندخل لجوجل كروم ديما محلولين هما اول حاجه تنشوف كل نهار. اوكي قبل ما ندوز لهاد لي بلاتفورم هادو هاد الحوايج اللي تنقرا بزاف واللي تقدروا تعلموا منهم نتوما الجروث ماركتينغ دو فاسون بلوز مون باسيف. نقرا كيلكو كومونتير باسكو بان لي كيلكو كومونتير تيدوزو. جو في اسيي دو ريبوندر ا كيلكو كيسيون ici. Ok. Alors, il y a Mehdi qui me dit a little introduction about copywriting. Wesh copywriting is in les droits d'auteur ou la copywriting la rédaction de texte marketing. Ok, sinon je vais faire ça dans un live à part parce que je pense que sinon je vais m'éparpiller à des تلفو. واش يمكن نبدا une agence de communication marketing بوحدي وشنو الحوايج اللي خصوني؟ بدر هذا صافي ليترالمون لو لايف ديال نهار الاربعاء باسكو غادي ندوي على واحد الحاجه سميتها سيرفيس دروبين. دونك خلي حتى نهار الاربعاء عافاك وندوي عليها اون ديتاي ديال كيفاش اون سول بيرسون تقدر تلونسي اون اجونس اللي كي اوفر تو لي سيرفيس كي بو اكروتر لو نومبر دو كليون ديالها اد انفينيتوم بلا ما تكبر شيفر دافير ديالها اكسيتيرا. دونك جو في بارلي دو سا نهار الاربعاء. جو مونطري كومون mais je pense que la réponse de Rafour elle tient la route. Ça dépend du service que tu veux offrir. Alors Rafour a dit by the way guys regarding what Mohammed said about coding marketing, you can learn Python where you can learn scraping and data analysis with some good modules like Beautiful Soup. Je suis d'accord. En fait, si j'ai à choisir, si j'ai à recommander un langage, soit je dirais soit Python parce qu'il est plus facile, syntaxe Yellowbane, il te permet de faire de l'analyse de données avancée et de l'automatisation aussi avancée, du scripting avancé, ou sinon du JavaScript parce que il est facile à apprendre vu que l'exécution du code est d'un navigateur. Ou moi je suis un développeur, j'utilise les deux pour des besoins très très différents, mais je suis le plus grand fan de JavaScript. لأغراض أخرى حتنجو عليها في notre live. Alors, شنو هي لا ريسورس الاولى اللي تنجي فيها لا ماجوريتي ديال لي كونيسونس ديالي اون غروت ماركتينغ سورتو داكشي كاتين ايدج ستادير داكشي اللي جديد بزاف واللي فريمون فيها لي زيكسبيرت يدو على لي ديرني تيست ديالهم هي ريديت. الوغ ريديت الناس ما تعرفوش ريديت سي ار او دبل دي اي تي سي تسميو راسهم ذا هوم بيج اوف ذا انترنت. سي واحد لو سيت ويب اللي فيه بزاف ديال الناس يقدروا يجيو بوبليو دي ليان ولا بوبليو دي ميني بوست اكسيتيرا. il est organisé en plusieurs forums اللي كل فوروم عنده سميه وعنده اون تيماتيك بيان سور اللي تسماو سابريديت. سو اي واحد يجي يقدر يصاوب السابريديت ديالو
والناس يتابوناو لهاد السبريديت ديالهم اللي تيتابوناو لهاد السبريديت. انا في ريديت عندي واحد لا ترونتين ديال سبريديت اللي تندخل ليهم très souvent. Il y a des subreddits عندي تما qui parlent de l'actualité mondiale en finance, en économie aussi. عندي subreddits تيدويو على tout ce qui est subreddits كيدويو على tout ce qui est politique. عندي واحد subreddits اللي فيه لي الاخر lectures لي séminaires universitaires تتلانساو فيه. عندي واحد subreddits فيه لي زيبيزود ديال لي زيبيزود بودكاست لي بلوز انتريسون تيبوستاو فيه كاملين اللي تندخل اليوم. مي السبريديت يقدروا يعلموكم توليو دي ماركتور مزيانين. سي كاع لي سبريديت كي بارل دو ماركتينغ نوتامون. راه عبد الغفور نيت بارطاجا معكم لو لين ديال واحد اللي هو سبريديت ديال جروث هاكين. كاين سبريديت ديال الاندي هاكرز، كاين سبريديت ديال ستارت ابرز، كاين سبريديت ديال لي ماركتور. دخلوا قلبوا على السبريديت، قلبوا على باش دخل غير جوجل كتب سبريديت ماركتينغ سبريديت جروث هاكين غادي تلقاو بزاف منهم. شوفوا دخلوا ليهم غادي يعجبوكم. شي وحدين راه مازال اكتيف، شي وحدين 200 شويه. دونك حاولوا تدخلوا للريديت وحاولوا تقلبوا على كاع لي دومين اللي كي فوز انتريس. كتبوهم غير في جوجل، كتبوا ريديت، كتبوا نيمبورت كيل دومين نيمبورت واي حاجه تحت لك في راسك غادي تلقى السبريديت ديالها. راه كاين سبريديت اللي سبيسياليزي غير بما نعرف. غادي تلقى سبريديت انتريسي غير بالمشاش اللي عندهم غير عين خضراء وعين زرقاء ولا عرفتي. سي لان دي بلو غون سيت في بزاف ديال الترافيك. الناس فيه تيدوزو بزاف الوقت باش يعطيو بزاف من الوقت ديالهم باش يعطيو دي كونساي اكسيتيرا. الناس سون تري اكتيف في لي سبريديت. دونك حاولوا تلقاو السبريديت اللي يعجبكم. السبريديت ديال جروث هاكين زويون وحاولوا تدخلوا ليه. نجيب عطا بلاك هات اس اي ام. كاين بزاف ديال لي سبريديت. كاين ديال بي بي سي، ديال اس اي ام، ديال الكوبي رايتينغ، ديال اس اي او، ديال شوف اللي تحت على بالكم راه كاين سبريديت ديالها. الا بغيتو كاريمون رجعوا كاع لهذاك الجراف اللي وريتكم ديال تي شيب وشدوا كل واحد فيهم ودخلوا جوجل ريديت وهذاك لا كونيسونس اللي بغيتو تاخذوها وغادي تلقاو. اوكي هذا pour parler de la première plateforme اللي هي Reddit اللي فريمون اللي ما تخدمهاش من اليوم خصو يبدا يخدمها. اوكي الوغ دوزيام بلاتفورم اللي حتى هي فوروم اللي فيه حتى اون سيكسيون فيديو مي سبيسياليزي بور الجروث هاكين ولا الجروث ماركتينغ هي growthhackers.com. دونك growth و hackers avec un s à la fin ماشي growth hacker واحد مي growthhackers.com اللي فيها ان فوروم سبيسياليزي growth. Donc, fait tout ce qui est inbound marketing, outbound, video marketing, content, PPC, tout هذاك الشيء كاع داكشي اللي دوينا عليه كاين. والناس يبارطاجيو لي ليان فيه غير دي ليان. دونك الناس ما تيجيوش بوستيو دي كيسيون اكسيتيرا، فيه غير لي ليان والناس يجيو يفوتو على لي ليان على حساب واش هاد لي ليان عجبهم ولا لا. وفيه حتى اون سيكسيون فيديو اللي فيها لي ديرنيير فيديو كي بار ديال جروث هاكين. دونك growthhackers.com لا فريمون ما فيكمش اللي دخل للسبريديت وبقاو متبعين اكسيتيرا. تيجي بلوز او موان لي زارتيكل لي بلو اللي كي سون طوندونس وتيوريهم ليك مجموعين في بلاتفورم وحده. اوكي دونك growthhackers.com غير هو انا ديما تنضحك على الناس اللي تيدخلوا غير growthhackers.com حيت ديما معطلين شويه فهمتي. حتى تدوز 6 شهور 9 شهور على الحاجه عاد توصل ليهم. مي الا بغيتي فريمون تصاوبي اون باز سوليد ديال لي كونيسونس اون جروث هاكين ولا اون جروث ماركتينغ مزيان يكون عندك جروث هاكرز. باسكو واخا ما فيهش لي نوفوتي اون تيرم دو جروث ماركتينغ دونك ما فيهش شنو تيدار اليوم، ما فيهش الاكسبيرمنتال ساينس، ما فيه دو ساينس دونك ستادير فيه هذاك الشيء اللي فاليدي بزاف. اوكي بدر وعبد الغفور معاونيني راه تيصيفطوا لي ليان كومونتير تري غون ميرسي الدراري. مي هما هذوك دونك شوفوا راه بدر وعبد الغفور تيكومونتيو لي ليان تحت باش الا بغيتو تدخلوا اليوم راه تقدروا تلقاو تماك. اوكي الوغ لا ترويزيام بلاتفورم اللي هي ميديوم. دونك ميديوم ماشي اللي تيدوي مع الناس اللي ميتين مي ميديوم اللي هو اللي تكتب MEDIUM. ميديوم هادي جو بونس كو لا ماجوريتي ديالكم فيكم تعرفوها مي الناس اللي ما تعرفوهاش. سي ان ريزو سوسيال بور لي بلوغور او bon réseau social c'est une plateforme qui regroupe plusieurs blogs. donc تقدر انت تدخل الميديوم وتصاوب البلوج ديالك. و لي زوين في ميديوم سي كو ان تدخل
وهي ميديم تتقول لك شنو هما لي تيم كي تانتيريس وتدخل لي تيم كي تانتيريس وهي تتولي تشد من كاع دوك لي بلوغ اللي كاينين في ميديم وتتولي توريهم ليك انت فاش تكونيكتا لها اوكي او بيان سور الناس تتوريك لي زارتيكل اون توندونس لي زارتيكل لي بلو لو دونك انت الا بغيتي تتعلم بزاف في الماركتينغ دخل ميديم ودخل بيزنس دخل جروث هاكين اكسيتيرا دخل ستارت ابس دخل اندي هاكين دخل هاد لي تام كاع لي مو كلي كي تانتيريس ميديم وغادي تلقى بزاف ديال لي زارتيكل كي بارل دو سي تيماتيك لا سيتاجير تعطي بزاف سيتاجير كو غبر 5 دقائق 10 دقائق ودير ريفريش غادي تلقى لي زارتيكل جداد ياسين قال ميديم ما بقاش فابور ميديم مازال فابور لا تري غون ماجوريتي ديال لي زارتيكل في ميديم مازالين فابور سينو شوف واحد الوقيته خصك عاود ما تمشي تحط 200 درهم عند باش تاكل فيها هذاك الشيء 200 درهم اللي تحط الطاكوسات غير غادي تغلط بهم فو كو مول الطاكوسات دابا سير حتى وخلصها عند ميديم حسن لك اوكي دونك ميديم بزاف ديال لي زارتيكل على نابورت كيل تيماتيك كي تانتيريس دونك دخلوا الميديم صوبوا لي كونت ديالكم انا براسي راه عندي بليزيور ارتيكل في ميديم دونك الا بغيتو نضربوا عليهم طلا وشي وصفقوا عليا باسكو في ميديم ما كاينش لايكس كاين كلابس دخلوه عطيوني كابل اوف كلابس عفاكم الساعه زعما anyway الوغ دويت بزاف وجي مونسوني واحد لو تيرم بزاف هذاك لو تيرم ديال الاندي هاكين ولا الاندي سي شورت ديال اندبندنت دونك اندي هاكين ولا اندي هاكين هو لو كونسيبت ديال انه واحد سي واحد الاندي هاكين سي واحد لا كولتور ديال الناس اللي عندهم خدامين دونك خدامين عندهم سالير اكسيتيرا اي تيلونسيو دي سايد بروجيكت دونك اون باراليل الخدمه ديالهم تيلونسيو دي بروجي اون باراليل وتيحاولوا يكبروا هذاك لي بروجي بالفلوس ديالهم بلا ما يجيبوا دي انفستيسور بلا حتى شي حاجه دونك سوا تيخدموا هما بوحدهم سوا تيجيبوا معاهم دي بارتنير اكسيتيرا اي واحد لو سيت فين مجموعين بزاف ولا لا بلو غروند كوميونيتي ديال هاد الاندي هاكرز هذا هو واحد السيت كيسابيل indiehackers.com اللي فيه بزاف ديال الناس تيدويو على لاكتواليتي ديالهم بزاف ديال الناس يشجعوا بعضياتهم اوسي دونك تيبارطاجيو المايلستون ديالهم انا راه جمعت 100 كليان اليوم راه وصلت في لاباز دوني ديال لي زيميل ديالي ل 2000 ايميل انا راه وصلت ل 10 المليون شيفر دافير مونسويال ديالي وكاين بزاف ديال لي كيسيون كي سو بوز بزاف ديال لي تيماتيك كي سو بارطاج بزاف ديال الناس كي برين du temps pour produire des articles de très grande qualité pour les partager avec la communauté Indie Hackers فابور دونك دخلوا الاندي هاكرز اون بلوس دو تو سا كاين في اندي هاكرز واحد اللعيبه اللي زوينه هي كل واحد داخل تماك مدخل لو نون ديال لو برودوي ديالو اي هذاك لي نون ديال لي برودوي تقدر تدخل لان برودوي وتشوف شحال الشيفر دافير مونسويال ديالو شحال كاين من واحد خدام على البرودوي وتشوف ليستوريك ديال داك البرودوي كامل دونك كاع لي مايلستون اللي وصلوا ليه اكسيتيرا اي جو دي سا بوركوا باسكو انت كون تو فو اكرواتر تا بواط قلنا خص بدا حاضين الناس الاخرين شنو تيديروا انا تنبقى ندخل الاندي هاكرز باش نشوف هاد الناس هادو شنو داروا باش يكبروا لي زونتربريز ديالهم هما باش نحاول نقل من عندهم فاسيلمون ولا غير تانسبيرا منهم سوا تناخذ كاريمون بعض المرات داكشي داروه هما تنابليكيه وتخدم سوا تناخذ تنسبيري منهم وتنحاول نادابتي لو كاد ديالي انايا دونك دخلوا l'Indie Hackers, c'est une communauté incroyable. By the way, je suis un peu biaisé parce que je suis l'ambassadeur de l'Indie Hackers à la Maghreb. On a organisé quelques événements Indie Hackers à la Maghreb. Grâce à la confinement, je vous promets qu'à des lancers ou là, قبل ما يتصل le confinement, on peut ramener quelques Indie Hackers مغاربة حيت كاينين مغاربة في Indie Hackers. Ça fait toujours plaisir تكون تدوي تماك وتلقى مغاربة في Indie Hackers تيدوروا وكاينين الدراري تيجينيريو فلوس ديال بصح et qui partagent toutes leurs connaissances sur Indie Hackers donc الا بغيتو تعرفوا واحد المغاربه اللي ما فيهمش الهضره بزاف بحالي انايا ملي اللي تيديروا الفلوس بزاف دخلوا Indie Hackers غادي تلقى بزاف ديال الناس اللي فريمون عندهم دي بروجي اللي وصلوا ل quelques millions de dollars chiffre d'affaires ولا quelques milliers de dollars بعدا par mois parce que l'objectif de tous ces gens là c'est au moins d'avoir un flux de diversifier leur flux de revenus donc كاين الناس اللي عندهم هنايا 4 5 6 ديال لي بروجي خدامين عليهم كاملين سي لي بروجي صغار اي سا شونج ديال ليماج كلاسيك لان ديال لا ستارت اب اللي تتبدا وتتولي تسوى الملايير ديال الدولارات كاين الناس هنا اللي عندهم 3 4 لي لوجيسيال وكل واحد فيهم تيجيب لهم هما خدامين هما جوج ولا ثلاثه في ليكيب وكل واحد في هذوك لي لوجيسيال تيجيب لهم 30 حتى ل 40 مليون في الشهر سي بوكو دارجون ils sont bien ils sont contents وخدامين البلوك ديالهم بلا صداعات بلا كاع ستريس ديال جيري اون ايكيب بلا ستريس ديال لي انفستيسور اكسيتيرا دخلوا Indie Hackers
باش تعرفوا الناس هادو كيفاش يقدروا يتكبروا لي برودوي ديالهم vu que la majorité ديالهم ما عندهمش لي بودجي ماركتينغ انورم غادي تعرفوا تكبروا برودوي ديالكم لي سيرفيس ديالكم avec des budgets اللي هما صغار. اوكي دونك indiehackers.com راه ايمن حط لو لين en commentaire. merci ايمن. اب الوغ لوتر بلاتفورم اللي تندخل ليها بزاف باش نعرف شنو هما لي برودوي الجداد اللي مليحين وباش نتبع حتى شنو تيديروا هاد لي برودوي هادو ان تيرم دو كرواسونس هي برودكت هانت. برودكت هانت دونك برودكت اللي هي برودوي اون انجلي، برودكت هانت اللي هي شاس اون انجلي، دونك لا شاس او برودوي. برودكت هانت دونك اش يو ان تي في الاخر هي واحد لا بلاتفورم اللي كل نهار تيدخلوا عباد الله تيحطوا لي برودوي ديالهم تماك ولا لي برودوي ديالهم تماك ولا البودكاست جديد ولا اي حاجه كي اون رابور افيك ليكو سيستيم ستارت اب سلاش تكنولوجي والناس يبداو يفوتيو على لي برودوي اللي عاجبينهم ياك. برودكت هانت سي بلاتفورم incroyable parce que en plus باش تعرف شنو هما لي برودوي جداد وبزاف ديال هاد لي برودوي سون ديستيني او ماركتور دونك تقدر تكتشف كاع لي برودوي اللي تقدر ديك الساعه تشدهم وانت كماركتور تبدا تخدمهم. كاين دي برودوي كي ايد على لوتوماتيزاسيون دي بروسيسوس، كاين دي برودوي نو كود ستادير يون كاتيجوري كاريمون في برودكت هانت سميتها دو برودوي نو كود ستادير الناس كاع اللي ما تعرفوش يكوديو يقدروا يجيو ويخدموا هذوك لي برودوي باش يكريو دي زابليكاسيون موبيل باش يكريو دي سيت ويب بلا ما يكونوا تعرفوا يكود ولا avec des connaissances en code qui sont plus ou moins minimes. Et en plus de ça, il y a une partie forum اللي فيها des questions incroyables et le blog ديالهم هو زوين. Donc product hunt باش تعرفوا شنو هي l'actualité à l'international en termes de produits باش تشوفوا شنو هما لي برودوي جداد، تشوفوا شنو هما لي ستارت اب اللي تيتلونساو باش تتبعوا لي ستارت اب هادو على عام. راه كاين لي ستارت اب اللي نهار تلونساو في product hunt. Profitwell par exemple qui est l'une des plus grandes startups B2B SaaS B2B في العالم، راه نهار تلونساو كنت حضرت لهم النهار الاول فاش تلونساو في برودكت هانت ومن تماك حتى دابا مازال تنكونسومي الكونتوني ديالهم ريليجيوزمون كاريمون. دونك فريمون برودكت هانت هي فين شي نابارت كي ستارت اب تولي غتكبر بزاف وكاع لي ستارت اب اللي كبروا بزاف في هاد العمال الاخرين تلونساو في برودكت هانت. دونك تبعوا برودكت هانت باش تعرفوا لي بيزنس في البدايه ديالهم وتقدروا تبعوا اون طون ريال كيفاش الناس يكبروا البيزنس ديالهم. اوسي غدا الا بغيتو تلونسيو سيرفيس جديد كي بو ساليني ان بو مع لودينس ديال برودكت هانت، créer de l'interaction, créer, établir son nom sur la plateforme, ça ne fait que aider parce que déjà, ça te permet de publier le produit directement, ça te permet aussi de nouer des relations avec de très grands investisseurs de net. C'est une plateforme vraiment incroyable qui m'a permis qui m'a mis en contact avec des gens اللي عمرك تحلم معاهم. دونك des partners في Andreessen Horowitz, des angel investors qui ont donné du feedback, des développeurs de renom. دونك مزيان برودكت هانت دوزو فيه الوقت حطوه مع القهوه ديالكم الصباح ولا مع القهوه ديالكم الفطور، دخلوا برودكت هانت شوف شنو طاري في ذاك النهار هذا اون تيرم دو تكنولوجي. اوكي بحال برودكت هانت كاين واحد السيت واحد اخر سميتو بيتا ليست. Donc bêta c'est bêta BETA ou list as in LIST bêta list اللي فيه كاع لي برودوي qui sont en bêta et هاد الناس هادو elle est pas aussi active en termes ولا elle est pas aussi animée en tant que plateforme que Product Hunt mais تيبدا فيها كاع لي برودوي اللي يلاه ملونسين en bêta ولا qui sont en pré-lancement. Vraiment bêta list تنجي تنبانوا لي دي برودوي اللي عندهم دي استراتيجي دو بري لونسمون دو برودوي ستادير كو تيديروا الماركتينغ قبل ما يكون عندهم برودوي ولا قبل ما يكون سيرفيس مزيان واجد. دونك الا بغيتو تعلموا كيفاش تقدروا تماركتيو البرودوي ديالكم قبل ما يوجد ولا كيفاش تقدروا تجيبوا الكليان قبل ما يكون عندكم برودوي واجد ولا قبل ما يكون عندكم سيرفيس واجد، دخلوا البيتا ليست وشوفوا لي برودوي لي سيرفيس كاين تماك. واحد الحاجه اللي زوينه في بيتا ليست سي كو فيو كان الناس هادو كاملين سون توجور اون بيتا الا بان لكم شي برودوي انتريسون تقدروا ديروا معاهم دي بارتناريات فاسون فاسيل. Je vous donne un petit exemple. تقدر تمشي عند الناس اللي في بيتا ليست اللي يلاه باغيين يلونسي برودوي ديالهم اللي عندهم ان سيغتان بلوغ وديروا au moins du link sharing donc du partage de liens. Donc pour les gens qui s'y connaissent un peu en SEO عارفين faire en sorte que un nouveau lien ou un site X يدوي عليك ويريفيرونسي l'URL ديال le site ديالك sur son site, ça t'aide ton référencement, ça aide ton référencement naturel plutôt ou ça t'aide à améliorer ton référencement naturel. Donc vu que الناس يلاه بادين وتقلبوا على اللي يعاونوا في الماركتينغ تقدروا تعاونوا كاملين. C'est beaucoup plus facile à convaincre quelqu'un qui est lancé sur bêta list de nouer un partenariat que شي واحد اللي عنده une boîte établie كبيره etc.
اوكي. شحال وصلنا لي بلاتفورم دابا؟ صافي نحسب. الو 1 2 3 4 5 6. دونك لا بلاتفورم السابعه اللي هي فيدلي. الوغ فيدلي اللي هي فيد و ال اي، دونك فيد اف او او دي ال اي. Feedly, c'est pas une plateforme, elle contient pas de contenu. Mais Feedly, c'est ce qu'on appelle un RSS feed reader. C'est-à-dire, sur Feedly, au lieu, il انت متبع 20 30 40 بلوغ وعاود ما تبقى انت تتابعهم كاملين، شنو تقدر دير هو تشد هاد لي بلوك كاملين وتسونتراليزيهم في فيدلي فيا لوغ فلو ار اس اس، وتتولي كل نهار دخلتي عوض ما خصك تبقى تورك على 30 ليا، فيدلي تيجيب لك كاع دوك لي زارتيكل جداد في هذاك النهار. دونك تولي عندك بحال الجورنال ديالك، تدخل تشوف هذاك لي زارتيكل اللي عندك داك النهار، اي تو بو هذاك الفيدلي ديالك تورغانيزيه. هذا ماركتينغ، هذا جروث هاكين، هذا اس اي او، هذا بيزنس اون جينيرال، هذا فينانس، هذا بوليتيك، هذا جو سي با كوا ياك. Et comme ça, tu peux vraiment parcourir بزاف ديال l'actualité وتقرا بزاف ديال les articles بلا ما تهرس راسك بزاف. Ok, donc Feedly, c'est pas une plateforme qui contient du contenu, mais c'est une plateforme RSS feed reader, donc qui te permet de connecter بزاف les sites باش تقدر تشوف l'actualité ديالهم dans un feed qui ressemble plus ou moins à un feed Facebook. ياك. ومن موراها فيدلي حتى هو تيبدا يريكوموندي ليك دي بروجي سيميلار لهادوك لي بلوغ اللي درتي. دونك تيقول لك فيدلي وعرفتي شاد جوج ولا ثلاثه لي بلوغ اللي زدتي انت، راه الناس اللي زادوهم زادوا اوسي هذا وهذا وهذا. دونك il te permet aussi de découvrir d'autres blogs اللي تقدر تزيد الفيدلي ديالك. دونك خدموا فيدلي وزيدوه في البين تابز ديالكم. دونك اونكريو في جوجل كروم ديالكم باش هادو كاع اللي قلت لكم زيدوهم في جوجل كروم وخليهم ايبانغليهم باش وقت ما تدخلوا جوجل كروم يكونوا ديما محلولين بلا ما يحتاج تفكرهم كل مره. اوكي. Badr قال لي تختار لا كاتيجوري pour toujours. C'est pas au fait c'est pas le cas Badr. Tu peux choisir plusieurs catégories et organiser نتايا les catégories, même les changer وقت ما بغيتي. Donc et de toute façon tu peux rajouter n'importe quel blog via son flux RSS de façon plus très facile. Donc tu تدخل اسمي ديال البلوك تلقاه في السيرش وتزيد. اوكي. هذا فيدلي لا بلاتفورم رقم 7 ولا 8. المهم الحاجه الاخرى اللي فريمون تقدر تبدل حياتكم في كيفاش تعلموا هما لي بودكاست. الوغ انا اون طونك بيرسون تنسمع في النهار مينيموم حتى النهار اللي ما تندير فيه زعما النهار القليل اللي تنسمع فيه لي بودكاست تنسمع للساعات ساعه ونص ديال لي بودكاست في النهار مينيموم باسكو لي بودكاست هما لا سورس برينسيبال ديال لا كونيسونس عندي انايا ودلا ديال القرايه. من غير داكشي تنقرا بودكاست ولا سورس ديال دانفورماسيون ديالي. علاش؟ باسكو نقدر ندير لي زيكوتور ديالي راني خدام والبودكاست تيدوي. الوغ لي بودكاست بور الناس ما تندويش لي بودكاست ديال اللي تنقولوا هنايا في الاخر اللي تنقولوا عليهم هنايا في المغرب تندوي على بودكاست ازين اوديو بودكاست. ستادير واحد السيت يجي يبرودوي دو كونتوني اوديو بور بارطاجي سي كونيسونس. كاين بزاف ديال لي بودكاست spécialisé en marketing, spécialisé en growth marketing. Si vous êtes sur iOS, je vous recommande Overcast. Sinon, ou la iTunes, carrément, on a fait la partie. Sorry. Alors, je vais régler ça. Je fais comment pour faire mes Siri? اوكي سوري تحلت لي سيري سمعتها نسمعونا. اوكي anyway دونك يا سوا سا. دونك تقدر تدخلوا لي بودكاست خدامين تتسمعوا سي دو كونتوني سي بزاف لا كونيسونس كوندونسي اللي تجيكم اون اوديو. واحد من لي بودكاست زوينين سورتو بور لي جون كي سون فرانكوفون كي بارل دو growth marketing سي growth makers. دونك growth as in growth كيما مكتوبه هنا و makers c'est un podcast en français qui ramène des directeurs growth ou des directeurs marketing ou même des DG des boîtes les stratégies implémentées ou les tactiques qu'ils ont implémentées pour accroître leur chiffre d'affaires. Donc je vous recommande vivement de trouver des podcasts ou de consommer les podcasts de façon très régulière parce que c'est de la connaissance فابور اللي تجي تدخل لك الدماغ ديالك بلا ما تصدع راسك بزاف. اوكي. دونك تبعوا لي بودكاست بزاف. الا نتوما في اي او اس انا عندي ان ايفون تنخدم اوفركاست.
الناس اللي في اندرويد جو ستيتشر مزيان. Je suis pas sûr, je pense que Overcast كاين حتى في اندرويد. Moi mon application préférée c'est Overcast. Donc, donc trouvez votre application ou suivez les podcasts qui vous arrangent. Ok? Malgré les podcasts, ou la même ligne des podcasts, l'audiobooks. Alors, الا واحد الوقيته تبقى تسمع لي بودكاست يتسلاو ليك، الا الناس اللي باغيين يقراو الكتب بزاف وما عندهمش الوقت يقراو الكتب بزاف، ولا ما عندهمش الخاطر اللي يقراو، ولا تيجي لهم القرايه صعيبه، ولا ما تيقدروش يتكونسونطراو في القرايه، يتيليشارجيو اوديبل ديال امازون ولا وبداو يسمعوا الاوديو بوكس. الاوديو بوكس راه تخليوك فريمون تقرا كتاب دو فاسون باسيف، دونك كتاب راه دايز وانت تقرا بلا ما تقرا، دونك سي اون اوتر فاسون دو لير دي بوكان بوكو بلو رابيدمون، باسكو ماشي نتا تقرا، دونك تقدر ديرو غير اوديو بدا تسمع ليه كاريمون. ملي تبغي تمشي تنعس وانت تقرا بلا ما تحط لي فور، تقدر انت خدام وانت تقرا، دونك سا تو بيرمي فريمون دو لير بلوس دو ليفر par mois. Donc tu peux lire même 2-3 livres par mois, alors que les تقرا مكتوبه c'est un investissement en termes de temps qui est énorme. Ou ça te permet aussi, الناس اللي ما عندهمش l'habitude انهم يقراو، انهم فريمون انهم فريمون يديفلوبيو يكونسوميو بزاف ديال لي بوكان بلا ما يصدعوا راسهم بزاف. الوغ ايمن بارطاجا بلينكيست تشد الكتوبه اللي شويه طوال نون فيكشن، دونك الكتوبه ماشي لي زيستوار، بلوتو الكتوبه شويه سيونتيفيك ولا البيزنس ولا philosophie, etc. تلخصهم بزاف. Moi personnellement je suis pas un grand fan parce que j'aime bien تنحسن على valeur ديال الكتاب هي في لو ديتاي ديالو، باسكو في هذاك لو ديتاي هو فين تيبان لك البروسيسوس دو بونسي ديال هذاك السيد اللي كتبو، دونك تولي تفهم ماشي غير تتوصل لانفورماسيون، مي تولي تعرف حتى كيفاش هذا السيد هذا وصل داك لانفورماسيون كي ا مون افي بوكو بلوس امبورطون. Donc, moi, je préfère écouter un audiobook au lieu de passer 15 minutes à lire du Blinkist. Mais, ceci dit, je pense que Blinkist reste une application qui est incroyable. Merci Emile par la recommandation. Alors, من غير les podcasts, من غير audiobooks, كاين واحد الحاجة واحدة أخرى، واحد ثلاثة ديال لي سورس للناس فريمون تيحقروهم والناس ينساوهم بزاف، اللي هما فيسبوك ويوتيوب. راه هذاك فيسبوك ويوتيوب ديالك وميم انستغرام اللي تدوز فيهم بزاف ديال الوقت، تقدر ترانسفورميهم باش يوليو يجيبوا لك بزاف ديال لا فالور ويوليو يعلموك دو فاسون بلوز او موان باسيف، غير اون فوزون ان بتي نيتواياج ديال داكشي اللي تتبع في هاد لي دو كانو. سيتادير الا مشيتي غير لي زابونمون ديالك ديال يوتيوب وتابونيتي بزاف ديال لي شين بيزنس غروت ماركتينغ دو كونتوني ايدوكاتيف ايتترا ايتترا، غادي تولي تتعلم فاسيلمون، باسكو تدخل يوتيوب غادي يبان لك كونتوني اللي هو انت اصلا تدخل تضيع الوقت بزاف في يوتيوب، ما تضيعو تتفرج في شي تخربيق اللي ما صالح والو، او موان تولي تدخل عندك دو كونتوني انتريسون اللي تقدر تكونسوميه مره اللي كاين. كنقولش لك لا بدا تعيش حياتك كامله تكونسومي غير هذا الكونتوني وما حقكش تضحك، ما حقك دير حتى حاجه في حياتك، مي او موان نهار تحس بالذنب واحد شويه تولي باغي تتعلم، عندك بزاف ديال لي شين يوتيوب كي برودويز دو كونتوني انكرويابل اللي تيجيني بيزار انه فابور، مي اللي كاين فابور فيسبوك. ميم شوز سور فيسبوك لي جروب فيسبوك بحالهم بحال السابريديت سون اون مين دور de connaissances, surtout pour les gros marketeurs, parce que c'est là où tu peux vraiment commencer à parler à du monde, mettre à l'épreuve des idées قبل كاع ما تلونسيهم، تعلم من عند عبد الله، تسول لي كيسيون ديالك اكسيتيرا. دونك بزاف ديال لي فيسبوك جروب راه داخليهم انايا، وبزاف فيهم دو كونتوني كي جوست انكرويابل وتتعلم منهم بزاف، باسكو الناس هادو حتى هما ما عرفت علاش من الناس عزيز عليهم يعاونوا عباد الله ويجاوبوا لهم على الكيسيون ديالهم اكسيتيرا. اوكي الوغ بحال فيسبوك جروبس كاين جوج الحوايج وحدين اخرين اللي بيتيتر ما موالفينش عليهم نتوما بزاف، اللي هما سلاك شانلز و ديسكورد سيرفرز. الوغ سلاك و ديسكورد، سلاك سي ان اوتي على باز دو كولابوراسيون اونتر ايكيب اللي تقدر تدخل وتيكونوا فيه رومز، وكل روم تقدر دير فيه تيماتيك اكسيتيرا، اللي ولا تشدوه عباد الله بور جيري دي كوميونيتي اون لين. دونك تشدو سلاك تيصاوب واحد سلاك شانل وتيدخلوا لهم عباد الله جيرالمون سلاك شانل هادو تيكون لاكسي ليهم ليميتي، دونك خصك تقول لعباد الله شكون انت
شنو تدير باش فريمون يفلتريو الناس اللي غير جايين يتفلاو ويخليو غير لا كاليتي شويه طالعه. وكاين عاوتاني ديسكورد سيرفيس حتى هما اللي لا ميم شوز. دونك ديسكورد سي اون ابليكاسيون كي بيرمي دو تشات اوديو ميم دو تشات تكست ما بين بزاف ديال الناس. دونك كاينين بزاف ديال ديسكورد سيرفيس اللي تقدر تدخلهم وتتعلم فيهم وتتلاقى مع بزاف ديال عباد الله اللي عندهم لي ميم بروبليم اللي باغيين يتعلموا لي ميم شوز اللي كل واحد فيكم تعرف شويه احسن من الاخرين ولا تتلاقى مع دي زيكسبير فريمون كبار وفيا ديسكورد شانلز ولا سلاك شانلز تقدر تتلاقى مع لي زيكسبير دو وتتعلم مع الناس اللي هما فريمون تيزيدوا لا كونيسونس في الدومين بيزنس القدام ولا في الدومين ديال جروث ماركتينغ القدام. اوكي دونك سلاك شانلز ديسكورد سيرفرز از ويل. تنوريك باش تشوف واش كاين شي حاجه واحده اخرى مي بارمون شي اللي كاين. لا ديرنيير بلاتفورم واللي حتى غادي نقولها لكم واللي زوينه سي اون اكستنسيون كروم qui a aussi c'est une extension Chrome qui a aussi une application mobile اسمها Zest. Zest as in zest.is. هذا هو le site web c'est zest.is. زست شناهي سي اون اكستنسيون كروم اللي وقت ما تدير نيو تاب اللي وقت ما تبغي تحل اونجلي جديد في كروم تطلع لك هي الاولى. دونك عوض ما يطلع لك هذاك الباغ دو ريشيرش ديال جوجل تطلع لك زست هي الاولى. وزست شنو تدير الكونتنت كيوريشن تشد احسن كونتوني اللي كاين ديال الجروث ماركتينغ واحسن لي فيديو اللي كاينين جروث ماركتينغ وتتوريهم ليك انت في هذيك لاباج ديال نيو تاب. ستادير كو وقت ما تجي تبغي تصاوب تحل شي باج ويب جديده تطلع لك زست تقول لك راه كاين هاد الكونتوني جديد وهاد الفيديوهات هادو جديد اكسيتيرا وشي حاجه مره الا جرات شي حاجه لا طونسيون ديالك تقدر تمشي تفرج فيها. زست elle me permet vraiment d'apprendre mais de façon très passive. عندها un point négatif c'est que ça peut te distraire من الخدمه ديالك باسكو تكون خدام تتحل شويه زيت يبان لك واحد التيتر زويون تلقى راسك داكشي اللي باغي تخدمو نسيتيه وراك غرقتي في واحد 40 ارتيكل تدوي على مليون توبيك مليون تيماتيك اسمح ليا. مي زيست انستاليوها سور كروم الا ما بغيتوش انستاليوها سور كروم انستاليوها سور تيليفون فريمون تتسهل عليكم. غتبقاو لا تقلبوا ولا حتى شي حاجه تجيب لكم لافورماسيون حتى لعندكم. اوكي بون اسبيرون كو غدا نقدر نبارطاجي معكم ليكران ديالي باسكو بغيت هاد لي لايف هادو يوليو بوكو بلو كونكري. جاي اسيي دو فير سا في هاد لي ديرني لايف باسكو عييت من الهضره وليش بغيت انا وياكم فاش نتفرجوا في هاد لي لايف نديرو. au pire des cas ce que je vous promets c'est que demain si le live ne fonctionne pas غادي نصاوب une vidéo غادي نديرها باسكو عرفتي المايك او لايف ستريمينغ ماشي صحاب فريمون ماشي صحاب. Donc là je suis en train de créer un petit setup live stream pour passer à une autre étape فهاد شنو سميتو فهاد اللايفات هادو. فريمون بغيت نجيب des invités etc. donc je veux faire en sorte que هاد اللايف مابقاش غير انا تنخبر عليكم. ما بغيت فريمون نكون انايا نكون انا غير ان موين بور فوز اترودوير لواحد الناس اللي ماشي لابد عندهم ماشي لابد تضيعوا الوقت ديالهم بزاف بحالي ولا بحال شي وحدين اخرين في الهضره بزاف اللي فريمون غاقين في الخدمه ديالهم qui ont pu créer des trucs incroyables qui ont une expertise très pointue dans des domaines très importants اللي يقدروا يعاونوكم. دونك بغيت يكون عندي هاد اللايف ستريم هذا ان موين باش نقدروا نجيبوا هاد الناس هادو. مي بغيت هاد اللايف ستريمز هادو يوليو اوسي ان موين باش نقدر انا نجيب شي واحد فيكم اللي عنده ان فري بوزوان دونك اللي عنده ان بيزنس ونقدروا نديروا عاود نبقاو ندويو في لا تيوري و لابستري. بغيت نوريكم كيفاش دار الخدمه افيك ان اكزومبل ريال. سيتادير غدا شي واحد فيكم عنده ان اي كوميرس باغي لونسي اونتربريز عنده اون اونتربريز اللي عندها ان بروبليم دو شيفر دافير عنده اون اونتربريز عندها بروبليم دو ريتونسيون كليون يجي يقول لي شنو المشكل ديالو وداكشي اللي تنديروه مع لي كليون نديروه معكم مي اون لايف باسكو تو سكون في سي دي تروك vous pouvez apprendre. Ça prend du temps mais vous pouvez les apprendre et mais c'est pas des trucs magiques. Et j'aimerais bien vous montrer comment ça se fait parce que نقدر نجي نشرح لكم سواء غادي ندوي هنايا بالعيمان سواء نقدر نوريكم كيفاش دير. دونك عاونا نقول لكم كيفاش دير اللهم نوريكم كيفاش ندير. اي اوسي باش فريمون شي وحدين فيكم اللي تي انفيستيو من الوقت ديالهم باش يسمعوا لواحد الحمق بحالي انايا
المينيموم اللي نقدر ندير هو داكشي اللي تنعرف انا نقدر نعاونكم به دو فاسون تري كونكريت. دونك المره الجايه اللي عنده ان بيزنس محتاجني نعاون فيه، ولا ان بروبليم البروبليم كونكري اللي محتاج فيه ليد، سواء انا نعاونو سواء نجيبو شي واحد اخر اللي مختص في داك الدومين يعاونو اكسيتيرا. باش هاد en fait moi vraiment le rêve d'abord, le rêve ou l'objectif c'est vraiment de pouvoir avoir هاد لي لايف هادو 4-5 المرات في السيمانه، كل مره تناخدو تنعاونو شي واحد باش يلا نقدر نحس براسي انا اوتيل، باسكو جوسكو لا تنحس براسي تنخبر وما تندير والو. anyway très grand merci à vous، شكرا بزاف. كاين شي وحدين حمقين هنايا تيدوزو معايا الوقت بزاف، شكرا لكم. n'hésitez pas à partager le truc هذا. نقدر نكتب لكم نقول لكم I don't care about numbers but I do care about numbers. they're encouraging. فاش يبان لك لي فيو تيكبروا تقول كاينين الناس، دونك خصني نجي ندوي. sinon merci à vous، شكرا بزاف. j'aime bien les messages ديالكم، vraiment تعجبني surtout وسط الكونفينمون هذا. vous n'arrivez même pas à imaginer au fait imaginer au fait l'impact ديال هادشي بعدا غير على لا سونتي مونطال ديالي، باسكو راه تنحس فريمون بحال جالس مع دي زامي ديالي اللي وليت تنعرفكم، وليت تنعرف واخا عمرنا تلاقينا، وليت تنعرف لي فوتو دو بروفيل ديالكم او موان سيمي ديالكم. دونك تري غون ميرسي. Oui, il y a des gens qui veulent aider. Il veut aider les gens sur tout ce qui est SEM, donc Search Engine Marketing, donc tout ce qui est Bing, Shop this Bing, donc les annonces sur Google, les annonces sur Bing aussi. Donc, c'est ça l'objectif, c'est vraiment de créer une petite communauté et de faire en sorte que le Shoadi qu'on a un petit catalyseur pour connecter les gens qui ont l'information avec les gens qui cherchent l'information. C'est toujours, et ce serait toujours ma mission en ayant. C'est vraiment de connecter les gens qui ont de la connaissance avec les gens qui cherchent de la connaissance. Parce que بزاف الناس في حياتي خداو من الوقت ديالهم باش يعاونوني، وفريمون بغيت عباد الله يشوفوا لا ماجي ديال نشدو الدماغ ديالنا كاملين ونبداو نعاونو فيهم. سيتي لوبجيكتيف ديال القريه كي ايتي لا بروميير ستارت اب اللي لونسيت. C'est toujours mon objectif, c'est ce que j'essaye, c'est un peu la thèse ديالي في هاد الدنيا هادي. وغادي نهضر حتى نقدر نوصل بعدا غير اون فيرسيون، اون سارتين فيرسيون ديال هاد لوبجيكتيف هذا. دونك ان شاء الله نقادو هادشي ندوزو النكست ليفل. مي اونتر طون غادي تصبروا عليا انا، لي بروبليم تكنيك ديالي ما تتسلاوش، والهضره اللي ما تتسلاش، والتشكيكات مره في اللحيه مره في الشعر. alright، مبروك عليكم العشاء. تري غون ميرسي اي ا دومون.